السلام عليكم. واحد الصباح من عام 2014، وبالضبط قبل عيد الأضحى ديال 2014 بيومين، فاقت مدينة خريبكة على واحد الفاجعة كبيرة ديال السطو المسلح على بنكة. جاو شي عصابة هجمات على البنكة وقتلوا هذاك l'agent de sécurité، وقتلوا واحد السيدة كدير ménage، وقتلوا المديرة ديال البنك. هادشي كله وقع في واحد الوقت مبكر من الصباح ديال هذاك النهار، وهزوا الفلوس اللي كان المبلغ ديالها تقريبا 350 مليون سنتيم وهربوا. حلوا البوليس بعين المكان، وكان واحد الاستنفار امني كبير، خاصة لما تبين ليهم في الكاميرا ثلاثة ديال الاشخاص ملثمين وهازين اسلحة نارية اي les pistolets. هنا حضروا بزاف ديال الشخصيات الامنية ورجال كبار في الدولة، وهنا البوليس ولا عليهم واحد الضغط كبير، من جهة ان المغرب ما كيعرفش هذا النوع من الجرائم اللي هي السطو المسلح. هادشي كيكون في امريكا الشمالية وكيكون في المكسيك وفي بعض الدول الاوروبية، ولكن المغرب ما كيعرفش هاد النوع من الجرائم. ومن جهة ثانية هو السلاح، وهذه كانت كارثة كبيرة، كارثة عظمى تحملها الامن بالتنوع الاجهزة ديالو وكل شيء استنفر لهذا الحادث. المهم لما جاو البوليس، وبالضبط جات la brigade nationale، يعني la BNPJ، la brigade nationale de la police judiciaire اللي هي الفرقة الوطنية للشرطة القضائية، وجاو الناس ديال الشرطة العلمية، ولكن مع الاسف ما عثروش على شي دليل بيولوجي ولا شي بصمة، لان المجرمين بانوا في الكاميرات ملثمين ودايرين هذوك les gants، دوك القفازات، باش ما يخليو حتى شي بصمة. هنا القضية ولات ملقاة على عاتق الشرطة القضائية مباشرة، لأن البحث التقني والعلمي ما نفع بوالو في هذه الحالة، donc ولا خاص البحث الميداني. الفرقة الوطنية للشرطة القضائية عندها هنا معطى واحد اللي يمكن تنطلق منه، اللي هو هذاك تسجيل الكاميرا اللي بانوا فيه ثلاثة ديال الأشخاص كيتحركوا وهازين أسلحة نارية les pistolets. الغريب هو أن هاد المجرمين رغم أنهم هازين les pistolets، ولكن القتلى بثلاثة، أي المديرة ديال البنك وهذاك رجل الأمن وهذيك la femme de ménage ديك الموظفة، كلهم تقتلوا بأسلحة بيضاء ماشي بال pistolet. هنا البوليس رجحوا أنه من الممكن يكونوا هذوك les pistolets ماشي حقيقيين، وإلا علاش المجرمين ما استعملوهمش في القتل؟ لأنه فعلا غريب أن الشخص عنده pistolet وغيضطر يتقرب من الضحية باش يقتلها بالموس. donc بناء على هذه النظرية البوليس رجحوا إمكانية أن هذوك les pistolets ماشي حقيقيين، وربما الجناة استعملوهم فقط من أجل التمويه والتخويف. واخا داز تقريبا يومين على هذه القضية والبحث جاري ومكثف. وقعت واحد الحادثة سير، واحد السيارة بيضاء quatre-quatre باقا double V تصطدمت مع سيارة أخرى، ولكن البوليس لما حلوا بمكان حادث السير باش يديروا المعاينات، جا معاهم واحد البوليسي اللي لما شاف مول السيارة البيضاء عرفو وسلم عليه عادي، بخير لبس عليك كذا كذا، قيدوا لهم constat ومشاو. هذاك البوليسي مشى قال لهذيك الفرقة المكلفة بالبحث في القضية ديال الهجوم على البنك، قال لهم اودي حنا اليوم كنا في واحد حادثة سير خفيفة وراه شفت واحد القضية وجاتني غريبة. قالوا ليه اشنو شفتي؟ قال لهم شفت واحد الطرف من هذيك الحادثة سير كنعرفو قريب السكن ديالي، وكنعرفو غير chômeur وساكن غير هو وامو، ومرة مرة كيجي عندهم واحد خوهم واحد استاذ جامعي اللي هو كيصرف عليهم. ولكن في الحادثة كانت عنده طوموبيل quatre-quatre باقا double V ولابس مزيان. هنا البوليس خداو بالاقوال ديال هذا البوليسي، وبالفعل قالوا نبحثوا في هذه القضية ونزيدوا نوسعوا شوية دائرة البحث. مشاو البوليس عند دار هاد الدري بعد ما وراهم البوليسي دارهم ودقوا، خرجت امو قالوا لها السلام عليكم. السلام، كاين توفيق؟ قالت لهم كاين ولكن ناعس. قالوا لها عفاك الحاجة فيقي راه ضروري بغينا نهضروا معاه حنا بوليس. قالت لهم واخا، ودخلات ولكن تعطلات ما بقات خرجت لا هي لا ولدها. هنا البوليس قالوا ياك ما السيد فراسو العجينة وبغى يهرب. عاودوا دقوا وهو يخرج هو. السلام عليكم. السلام. قالوا لي عافاك حنا البوليس. قال لهم مرحبا. قالوا لي بغيناك تمشي معنا، شي اسئلة بسيطة وترجع في حالك. قال لي واخا. مشى معاهم. اول سؤال طرحوا عليه واش الكاسكاس بيضاء ديالك؟ قال لهم لا ماشي ديالي. قالوا لي ديال من؟ قال لهم ديال خويا. عيطوا على داك خوه وكان استاذ جامعي. قالوا ليه واش كاسكاس بيضاء ديالك؟ قال لهم لا، انا عندي طوموبيل داسيا، ما عنديش كاسكات. هنا البوليس فرحوا واحد الفرحة كبيره، خداو ال matricule ديال الكاسكات وشافوا الملكية ديالها، كيلقاوها يلاه خرجت من la maison، يعني باقا double V وفي الملكية ديال الشريف. هنا قالوا ليه البوليس علاش كتكذب؟ وهنا باش نضيف واحد القضيه، كانت واحد المفاجاة كبيرة بزاف بالنسبة للبوليس لما دخل في هذه اللحظة ذاك الاستاذ وقال للبوليس انا خويا ما عندوش حتى مليون صحيح، وانا اللي كنصرف عليه هو امي، كيفاش يقدر يشري كاتكات double V؟ والصدفه الكبيرة هي ان هذاك الاستاذ الجامعي مرته هي المديرة ديال البنك اللي تقتلات. هنا البوليس قالوا لي غنمشيو معاك للدار. هزوه مشاو معاه لدارهم وداروا واحد la perquisition في à domicile، واحد التفتيش دقيق للمنزل المعني بالامر، بعد ما خداو امر بالتفتيش من النيابة العامة، ولكن ما لقاو والو. الا ان واحد المفتش من هادوك البوليس اللي طلعوا كيقلبوا في السطح لقى شي 4 ديال الخناشي ديال الكاياس، وباقي داك الكاياس مشتت، اي ان الخناشي عامرين بالكاياس ولكن باقي شي حاجة في الارض. وهو يخوي وحده منهم، كانت مفاجاة كبيرة، هو يطيح واحد الكيس، داك الكيس اللي كيديروا فيه دوك لوازم الحمام. حلو لقاه مدكوك بالفلوس. عيط عليهم طلعوا شافوا داكشي، قالوا لي شنو هادشي يا سي محمد؟ ولقى راسو امام امر الواقع وقال لهم انا اللي سرقت البنكه، ولكن ماشي انا اللي قتلت، صحابي اللي قتلوا مرت خويا وهذوك اللي كانوا في البنك. هنا خوه اللي هو راجل ديك المديرة ديال البنك غفل البوليسي وضرب خوه بواحد التصرفيقه. على اي رجعوا للكوميساريه، قالوا ليه فين صحابك؟ قال لهم كاينين. قالوا ليه هاك غتعيط ليهم وتقول ليهم يجيو عندك للدار دابا ضروري، وقول لهم راه شي حاجة مهمة وبزاف ما تعطلوش. بالفعل عيط ليهم، مشاو البوليس لدارهم ودخلوا وقالوا لمو لما يجيو هذوك جوج دراري انت اللي تحلي عليهم الباب. وهنا كانت فكرة واعرة، انهم اقترحوا يكون الايقاف ديالهم في الدار ديال صاحبهم، هكا ما غاديش يشكوا نهائيا في شي حاجة. وفعلا جاو وحلت عليهم المراة الباب وشدوهم. في التحقيق هادوك الجوج قالوا باللي هذاك اللي تشد الاول اللي هو خو داك الاستاذ الجامعي اللي مرته هي المديرة ديال البنك اللي ماتت، قالوا باللي هو اللي اقترح علينا هاد الفكرة. طبيعة الحال السؤال الثاني اللي هو مهم بزاف، قالوا لهم هادوك les pistolets، قالوا لهم هادوك les pistolets راه ماشي pistolet حقاق، هادوك pistolet ديال العواشر. قالوا لهم فين هما؟ مشاو فعلا لقاوهم في الدار ديال خو الاستاذ الجامعي وحجزوهم وجمعوا هاد الثلاثي كاملين، حرفوا الشأن ديال كل واحد فيهم محضر رسمي وتحكموا كلهم بالسجن المؤبد، وكان حكم نافذ. والسلام عليكم ورحمة الله.